بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة الصف الثالث المتوسط، أهلا وسهلا بكم في درس اليوم من دروس اللغة الإنجليزية للصف الثالث المتوسط. درسنا لهذا اليوم هو Unit 3 الوحدة الثالثة Lesson 10 الدرس العاشر، وهو on page 37 في صفحة 37. موضوع الدرس هو Story Time، وعنوان الدرس Iraq's First National Park، أول متنزه وطني في العراق. Read the story، اقرأ القصة، and then try to answer these questions، وبعد ذلك حاول أن تجيب على هذه الأسئلة. أعزائي الطلبة، هذه القطعة من القطع المهمة والتي يرد عليها أسئلة في الامتحان الوزاري. يكون السؤال على هذه القطعة في الامتحان الوزاري في السؤال الرابع الفرع أي، وعنوان السؤال يكون هو Story Time. نأتي الآن سوف نقرأ القصة، هذه القصة، وبعد ذلك سوف نجيب على هذه الأسئلة الأربعة الموجودة above في الأعلى. Okay. Things happen in nature for a reason. أشياء تحدث في الطبيعة لسبب ما. In a forest، في الغابة، a deer is about to give birth. غزال كانت على وشك أن تلد. In a forest، في غابة، a deer is about to give birth. غزالة على وشك أن تلد. She finds a remote grass field near a strong flowing river. هي تجد حقل عشبي بعيد. remote بمعنى بعيد. grass يعني عشب، وfield حقل. near a strong flowing river، بالقرب من نهر قوي الجريان. This seems a safe place. هذا يبدو مكانا آمنا. Suddenly، فجأة، labor pains begin. labor pains آلام الولادة. begin تبدأ. At the same time أو at the same moment، في نفس اللحظة، dark clouds غيوم سوداء gather above تتجمع في الأعلى. and lightning starts a forest fire، والبرق يشعل حريقا في الغابة. She looks to her left، هي نظرت أو تنظر إلى يسارها، and notices وتلاحظ a hunter صيادا with his bow وقوسه pointing at her موجه نحوها. To her right، إلى يمينها، she spots هي تلمح a hungry lion أسد جائع approaching her يقترب منها. What can the pregnant deer do؟ ماذا يمكن أو ماذا تستطيع أن تفعل الغزال الحاملة؟ pregnant بمعنى حامل، وdeer بمعنى غزال. She's in labor، هي يعني في آلام الولادة. What will happen؟ ماذا سوف يحدث؟ Will the deer survive؟ هل سوف تنجو الغزالة؟ survive ينجو. Will she give birth to her fawn؟ هل هي سوف تلد صغيرها؟ fawn هو صغير الغزال. Will the fawn survive؟ هل سوف ينجو صغيرها أو صغير الغزال؟ Or will everything be burnt by the forest fire؟ أو أن كل شيء سوف يحترق بحريق الغابة. Is she going to be killed by the hunter's arrow؟ هل هي سوف تقتل بواسطة سهم الصياد؟ Will she die a horrible death at the hands of the hungry lion approaching her؟ هل هي سوف تموت موت die بمعنى يموت horrible death موتا مروعا at the hands of على يد the hungry lion الأسد الجائع approaching her الذي يقترب منها. She's trapped هي عالقة by the fire on the one side بواسطة النيران من جانب and the fast flowing river on the other ومن نهر سريع الجريان من جانب آخر. إذن she's trapped by الغزالة محاصرة أو عالقة بواسطة the fire on the one side الحريق في جانب
and the fast flowing river on the other. ونهر سريع الجريان من جانب آخر. She is also boxed in وهي أيضا محاصرة by her natural predators بواسطة مفترسيها الطبيعيون. predators بمعنى مفترس أو مفترسون. predators. boxed in بمعنى محاصرة و by her natural predators بواسطة مفترسيها الطبيعيون. What does she do? ماذا تفعل? She focuses on giving birth to a new life. She focuses هي تركز on giving birth على أن تلد to a new life يعني مولودا جديدا. Nature is balanced الطبيعة متوازنة and always observed by God وهي دائما أي الطبيعة تحت أنظار الله. The deer stays quiet الغزالة stays تبقى quiet awaiting what will happen تنتظر ماذا سوف يحدث. Lightning suddenly strikes البرق فجأة يضرب and blinds the hunter ويفقد الصياد بصره أو ويجعل الصياد أعمى. He releases the arrow he تعود على الصياد. He releases هو يطلق the arrow السهم which dashes past the deer الذي يتجاوز الغزالة and strikes the hungry lion ويصيب الأسد الجائع. إذن هنا الغزالة قد تخلصت من خطران. أولا الصياد أصبح أعمى بواسطة البرق وثم الأسد قد قتل بسهم الصياد. It starts to rain heavily بدأت تعود على السماء. starts تبدأ to rain تمطر heavily بغزارة. The first fire حريق الغابة is slowly doused by the rain. slowly يعني ببطء. doused يخمد أو ينطفئ by the rain بواسطة المطر. The deer gives birth الغزالة تلد to her so the deer gives birth to a healthy fawn الغزالة تلد غزالا صغيرا صحيحا أي غير مريضا بصحة جيدة healthy صحته جيدة. A new life begins حياة جديدة تبدأ. In our lives too في حياتنا أيضا there are moments هنالك لحظات of choice من الاختيار الصعب when we are confronted on all sides عندما نكون نجابه على جميع الاتجاهات with negative thoughts and difficulties الأفكار السلبية والصعوبات. So in our lives too في حياتنا أيضا there are moments of choice هنالك لحظات من الاختيار الصعب when we are confronted on all sides عندما نكون مجابهين أو مواجهين على جميع الجوانب with negative thoughts and difficulties الأفكار السلبية والصعوبات. Some thoughts بعض الأفكار are so powerful تكون جدا جدا powerful قوية that they overcome us أنها تهزمنا overcome بمعنى يهزم وأس نحن that they overcome us هي تهزمنا من thoughts الأفكار so powerful القوية جدا that they overcome us making it difficult تجعل من الصعوبة to think clearly أن نفكر أو أن تفكر بوضوح and make sensible decisions وأن تقوم بقرارات حكيمة أو معقولة sensible. Okay? Maybe we can learn from the deer ربما نحن نستطيع كان learn أن نتعلم from the deer من الغزالة the priority of the deer the priority الأولوية of the deer بالنسبة للغزال in that given moment في تلك اللحظة was كانت simply ببساطة to give birth to her fawn أن تلد مولودها الصغير. The rest was not in her hands الباقي أي الأخبار الباقية was not in her hands
لم تكن في يدها. Any action or reaction that changed her focus would have most likely resulted in death or disaster. Any action or reaction, أي فعل أو رد فعل that changed her focus, الذي غير تركيزها, would have most likely, كان من المحتمل جدا, resulted in, أن يؤدي إلى death or disaster, الموت أو الكارثة. Next time, في المرة السابقة أو في المرة القادمة عفوا, you struggle, عندما أنت تكافح with negative thoughts, الأفكار السلبية. ماذا يقصد أعزائي الطلبة بالأفكار السلبية؟ يعني الإحباط، يعني نستطيع أن نقول الإحباط والصعوبات. okay? Ask yourself, اسأل نفسك, where is your focus? أين هو تركيزك؟ Where is your faith and hope? أين هو إيمانك وأملك؟ In the midst of any storm, في خضم أو في وسط أي عاصفة, do what you should do, افعل ما يجب عليك فعله, and leave the rest, واترك الباقي for God, لله أو لله سبحانه وتعالى. إذن أعزائي الطلبة هذه هي القصة المهمة كما قلنا, وهي قصة Things happen in nature for a reason. كما قلنا أعزائي الطلبة هذه القصة دائما يرد عليها أسئلة في الامتحان الوزاري. سوف ننتقل الآن إلى كتاب التمارين. هنالك تمرين على هذه القصة، سوف نقوم عفوا بحل هذا التمرين، وبعد ذلك ننتقل إلى الأسئلة الوزارية. Exercise number B. التمرين B on page 48 في صفحة 48. Write true or false. اكتب true or false. هنا لدينا 4 جمل. هذه الجمل عن القصة التي قرأناها. المطلوب منا أن نجيب على هذه الأسئلة أما بtrue or false. Okay. A predator is an animal that kills and eats other animals. المفترس هو حيوان الذي يقتل ويأكل الحيوانات الأخرى. True or false؟ بالتأكيد true. هذا هو تعريف المفترس. A predator is an animal that kills and eats other animals. Okay. Number 2. A fawn is the word for young animals. A fawn يعني صغير الغزال أو الظبي is the word for young animals. هي كلمة تستخدم أو تطلق على صغار الحيوانات. هذا الكلام غير صحيح. A fawn هو صغير الغزال فقط وليس صغير جميع الحيوانات. إذن false. False. Okay. False. Sorry. إذن هذه الجملة خاطئة. False. Okay. A fawn is the word for young animals. A fawn هي كلمة تستخدم لصغار الحيوانات. كما قلنا false هي فقط لصغار الغزال أو صغير الغزال. Number 3. Lightning is bright flashes of electricity in the sky. Lightning البرق is bright flashes هي ومضات براقة of electricity من الكهرباء in the sky في السماء. نعم true. هذا كلام صحيح. إذن lightning البرق is bright flashes of electricity in the sky هي ومضات براقة من الكهرباء في السماء. Number 4. Confront means to have many problems and difficulties. Confront بمعنى يجابه. Confront يقول معناه means يعني to have أن يكون لديك many problems العديد أو الكثير من المشاكل and difficulties والصعوبات. هذا الكلام false. Confront معناها أن تجابه المشاكل والصعوبات وليس أن يكون لديك مشاكل وصعوبات. Okay? So confront means to have many problems and difficulties. confront معناه أن يكون لديك العديد من المشاكل والصعوبات. false. ليس معناه أن يكون لديك العديد من المشاكل والصعوبات وإنما معناه أن تجابه المشاكل والصعوبات. So confront means to have many problems and difficulties. false. Now we go to the ministerial questions. الآن سوف ننتقل إلى الأسئلة الوزارية
المتعلقة بهذا الموضوع. قبل أن ننتقل إلى الأسئلة الوزارية أعزائي الطلبة، سوف نعود إلى القطعة التي قرأناها. هنالك questions أو 4 questions. هنا لدينا 4 أسئلة. المطلوب منا أن نجيب على هذه الأسئلة. سوف نقوم بالإجابة على هذه الأسئلة في هذه هي الأسئلة. سوف نجيب عليها بشكل أسهل لكي يكون لدينا مجال لكتابة السؤال أو عفوا لكتابة الإجابة. أسئلة الكتاب كما قلنا لدينا 4 أسئلة في الكتاب. السؤال الأول: What dangers was the pregnant deer surrounded by? What dangers ما هي المخاطر was the pregnant deer كانت الغزالة الحامل surrounded by محاطة ب. طبعا الغزالة الحامل كان محاطة ب4 مخاطر، هي a hunter, a forest fire الصياد والforest fire وحريق الغابة وfast flowing river ونهر سريع الجريان وأيضا a hungry lion وأسد جائع. So a hunter صياد، forest fire حريق الغابة، a hungry lion أسد جائع and a fast flowing river ونهر سريع الجريان. So what dangers was the pregnant deer surrounded by؟ ما هي المخاطر التي كانت تحيط بالغزال الحامل؟ a hunter صياد، forest fire حريق الغابة، a hungry lion أسد جائع and a fast flowing river ونهر سريع الجريان. Number 2. Which of the dangers faced by the deer would you be most afraid of؟ أي من المخاطر التي كانت تحيط بالغزالة أنت أيها الطالب كنت سوف تخاف منها أكثر؟ Okay? Which of the dangers أي من المخاطر faced by the deer التي واجهتها الغزالة would you be most afraid of أنت سوف تكون خائف منها أكثر؟ طبعا هنا أعزائي الطلبة الإجابة سوف تتنوع. ربما البعض يخاف من الأسد والبعض يخاف من النار والبعض يخاف من الصياد، فهنا الإجابة لا تكون specific محددة. Okay? بعض الطلاب ربما يقول I would be most afraid of أنا سوف أكون خائفا جدا من the fire النار، the lion الأسد أو the hunter. ممكن نجيب بأي من هذه الكلمات الثلاثة. أما أقول I would be most afraid of the fire أنا سوف أكون خائفا من النار، I would be most afraid of the lion سوف أكون خائفا من الأسد، I would be most afraid of the hunter سوف أكون خائفا جدا من الصياد. إذن هنا الإجابة غير محددة. What happened to each of the dangers faced by the deer؟ ماذا حدث للأخطار التي واجهتها الغزال؟ Okay? The lightning strikes and blinds the hunter. البرق يضرب ويعمي الصياد. He fires or releases his arrow at the lion. الصياد يطلق سهمه على الأسد. And the forest fire وحريق الغابة is doused by the rain. يخمد بواسطة المطر. إذن what happened to each of the dangers faced by the deer؟ ماذا حدث لكل المخاطر التي واجهتها الغزالة؟ نقول the lightning strikes and blinds the hunter. البرق يضرب ويفقد الصياد بصره أو يجعله أعمى. إذن انتهى الصياد. He fires his arrow at the lion. الصياد يطلق سهمه على الأسد فيقتل الأسد. And the forest fire وحريق الغابة is doused يخمد أو ينطفئ by the rain بواسطة المطر. Number 4. How did the deer face the negative thoughts and dangers؟ كيف واجهت الغزالة الأفكار السلبية negative thoughts and dangers والمخاطر؟ كيف الغزالة واجهت هذه الأخطار التي كانت تحيط بها؟ How did the deer face the negative thoughts and dangers؟ الإجابة She stays quiet. هي بقت أو تبقى هادئة. Awaiting what will happen. تنتظر ماذا سوف يحدث. إذن هي لم تفعل شيئا، مجرد أنها بقت هادئة وتنظر ماذا سوف يحدث. She stays quiet awaiting what will happen. نأتي الآن إلى الأسئلة الوزارية أعزائي الطلبة. هذه الأسئلة الأربعة التي أجبنا عليها هي الأسئلة الموجودة في الكتاب. الآن نأتي إلى الأسئلة الوزارية. Number 1. The pregnant deer الغزال الحامل is trapped. هي عالقة أو محاصرة by the fire من قبل النار and fast flowing river ونهر سريع الجريان. True or false؟ إذن بالتأكيد هذه الإجابة true لأنها كانت محاصرة من قبل النار ومن قبل النهر سريع الجريان.
The pregnant deer is trapped by the fire and fast-flowing river. 2. To the right إلى جهة اليمين. The deer spots الغزالة تلمح. فراغ approaching يقترب. Complete أكمل. يريد منا أن نكمل هذا الفراغ. ماذا سوف نكتب هنا؟ To the right إلى جهة اليمين. The deer spots الغزالة تلمح. Approaching her. Complete. ماذا كان يقترب منها من جهة اليمين؟ A hungry lion. بالتأكيد كان هناك a hungry lion. أسد جائع. إذن to the right the deer spots a hungry lion approaching her. الغزالة تلمح أسدا جائعا يقترب منها. إذن نضع في الفراغ كلمة a hungry lion. Number 3. The deer focuses on giving birth to a new life. الغزالة تركز على أن تلد مولودا جديدا. The deer focuses بمعنى تركز on giving birth على أن تلد to a new life حياة جديدة أو مولودا جديدا. Okay? True or false؟ بالتأكيد true. الكلام هذا صحيح. Number 4. The priority of the deer was to give birth to her fawn. The priority الأولوية of the deer بالنسبة للغزال was to give birth كانت أن تلد to her fawn أن تلد صغيرها أو مولودها الصغير. True or false؟ بالتأكيد true. Now we go to number 5. السؤال الخامس. The deer found a remote grass field in a forest to give birth. True or false? The deer الغزالة found وجدت a remote grass field حقل عشبي بعيد in a forest في غابة to give birth لكي تلد فيه. True or false؟ بالتأكيد true. Number 6. What was the priority of the deer when it was surrounded by the dangers? What was ماذا كانت the priority أولوية أو الأولوية of the deer بالنسبة للغزال when it was أو بالنسبة للغزالة when it was surrounded by عندما هي كانت محاطة ب the dangers. ماذا كانت أولوياتها؟ محاطة بالمخاطر. إذن what was the priority of the deer when it was surrounded by the dangers? ماذا كانت الأولوية بالنسبة للغزالة عندما كانت محاطة بالمخاطر؟ الأولوية كانت to give birth أن تلد to her new fawn أن تلد مولودها الجديد. To give birth to her new fawn أن تلد مولودها الجديد. Number 7. To the right إلى جهة اليمين. What does the deer spot approaching? إلى جهة اليمين ماذا الغزالة لمحت أو تلمح يقترب إليها؟ ماذا كان يقترب إليها من جهة اليمين؟ بالتأكيد a hungry lion أسد جائع. Okay? To the right إلى جهة اليمين. What does the deer spot approaching? ماذا الغزالة تلمح يقترب a hungry lion أسد جائع. What was the pregnant deer surrounded by when labor pains began? Answer أجب. What was ماذا كانت the pregnant deer الغزال الحامل surrounded by محاطة ب when labor pains began عندما بدأت آلام الولادة. Answer أجب. A hunter محاطة بالصياد forest fire وأيضا بحريق الغابة. A lion أسد جائع أو a hungry lion and a fast flowing river ونهر سريع الجريان. Then what was the pregnant deer surrounded by when labor pains began? Answer ماذا كانت الغزال الحامل محاطة به عندما بدأت آلام الولادة؟ أجب. A hunter صياد forest fire حريق الغابة. A lion أو a hungry lion أسد جائع and a fast flowing river ونهر سريع الجريان. Number 9. How did the pregnant deer face the negative thoughts and dangers? كيف الغزال الحامل واجهت الأفكار السلبية والمخاطر. Okay? How did the pregnant deer face the negative thoughts and dangers? كيف الغزالة الحاملة واجهت الأفكار السلبية والمخاطر التي كانت تحيط بها؟ She stays quiet. هي تبقى هادئة. Awaiting تنتظر what will happen. ماذا سوف يحدث. She stays quiet, awaiting what will happen. Now we go to number 10. The deer was boxed in by her. Labor pains or natural predators. الغزالة كانت محاطة بواسطة labor pains آلام الولادة أو natural predators
أو المفترسون الطبيعيون بالنسبة لها بآلام الولادة لها، أو بالمفترسون الطبيعيون بالنسبة لها بالتأكيد natural predators المفترسون الطبيعيون. إذن the deer was boxed by her natural predators. الغزالة كانت محاطة بواسطة مفترسيها أو مفترسوها الطبيعيون. Number 11. The deer is trapped by فراغ فراغ complete. الغزالة كانت عالقة أو محاصرة بواسطة فراغ وفراغ. بواسطة ماذا؟ The deer is trapped by the fire on the one side, النار على أحد الجوانب, and the fast flowing river on the other, ونهر سريع الجريان على الجانب الآخر. إذن the deer is trapped by فراغ and فراغ. The deer is trapped by the fire on one side and the fast flowing river on the other. الغزالة كانت عالقة أو محاصرة بواسطة النار في أحد الجوانب and the fast flowing river on the other, ونهر سريع الجريان في الجانب الآخر. What is the moral lesson of the story? What is the moral lesson of the story? ما هو الدرس الأخلاقي لهذه القصة؟ Do what you should do and leave the rest for God. اعمل ما يجب عليك فعله واترك الباقي لله. What is the moral lesson of the story? ما هو الدرس الأخلاقي لهذه القصة؟ Do what you should do. اعمل ما يجب عليك فعله، أو افعل ما يجب عليك فعله، أو اعمل ما يجب عليك عمله. And leave the rest for God. واترك الباقي على الله أو لله. Number 13. The pregnant deer was surrounded by her natural predators. True or false? The pregnant deer, الغزالة الحاملة, was surrounded by, كانت محاطة ب her natural predators, مفترسوها الطبيعيون. True or false؟ بالتأكيد true. هذا الكلام صحيح. The last one, آخر سؤال. At last, في النهاية, the deer, الغزالة, gave birth, يعني أنجبت أو ولدت to فراغ complete أكمل. فماذا سوف نكتب في الفراغ؟ سوف نكتب at last في النهاية the deer gave birth, الغزالة ولدت to a healthy fawn, يعني صغيرا صحيحا، يعني يتمتع بصحة جيدة. to a healthy fawn صغيرا يتمتع بصحة جيدة. at last the deer gave birth to فراغ complete أكمل هذا الفراغ. at last the deer gave birth to a healthy fawn. وفي النهاية الغزالة ولدت مولودا يتمتع بصحة جيدة. أوكي أعزائي الطلبة، هذه هي نهاية هذا الدرس، وكما قلنا هذا من الدروس المهمة. يجب عليكم أعزائي الطلبة كتابة هذه الأمثلة الوزارية في دفتر الملاحظات وحفظها جيدا حتى تستطيعون أن تجيبوا على الأسئلة في الامتحان الوزاري. نلتقيكم في دروس قادمة إن شاء الله. مع السلامة.